البصله ديالي من عند ماركه لا غارديروب اللي كاينه في الدار البيضاء، فحاولنا نبدلو كيوم البارح اللي كان افتتاح اضطريت انني نلبس القفطان بحكم انني ممثله مغربيه، فضروري اننا نبينوا التراث ديالنا ان شاء الله باش كل مره ما يكونش واحد الملل، دائما خاص الاختلاف في الاطلالات. غبرت لسبب وليداتي راكي دائما كنقولها، دابا الحمد لله ان شاء الله اللي كاين رجوع اللي غادي يكون في رمضان ان شاء الله حصريا. ما كاينش محسن من القفطان المغربي، الاطلاله ديالي بسيطه ما كنفكرش فيها بزاف، جو ماكي توت سول كنصوب راسي بوحدي، اي سي بون الله يوفقنا للي حشمنا معكم. مهرجان مهم بزاف بالنسبه لنا كمغاربه وفي المنطقه العربيه وكذلك عالميا، وان رجوع ليالو من بعد التوقف بسبب الجائحه فشي حاجه مزيانه بزاف، وكنتمنوا له التوفيق. ومهرجان موعد زوين، كنشوف فيه افلام جميله وكنتلاقوا فيه لي زارتيست، دونك ما يمكن يكون الا شي حاجه مزيانه بالنسبه لبلادنا. اطلال شي مالا؟ لا لا انا هادشي تنشري الراس، ما كاين لا اطلاله لا والو، حتى الغدا غدا اطلاله وحده. وغدا غادي يكون اول عرض عربي مغربي، وبيان سور غادي يكون فرحانه بزاف من بعد هذا القطاع، وكنظن ما كانش القطاع غير خاوي، كنا كنخدموا في هذاك الوقيته ديال الكونفينمون باغ اكزومبل، انا وياسمين كنا كنخدموا في الفيلم في البريباراسيون ديال الفيلم في هذيك المده كامله ديال الكونفينمون، هذا الشيء اللي خلى يمكن الفيلم يكون احسن وناجح. الواحد خاصو يستغل هذوك الفرص في شي حوايج ايجابيه ليه وماشي سلبيه. فرحانة بزاف أنني نكون متواجدة هنايا كفنانة مغربية، والحمد لله للمهرجان رجع وجاب لنا هذه الأجواء الزوينة هذه من بعد الغياب اللي كان. كتبقى دائما فرصة أننا نتلاقوا بعضياتنا، حيت ما كتكونش عندنا دائما الفرصة أننا نشوف بعضياتنا طول العام، وفرصة أننا نتعرفوا على أفلام جداد ونتعلموا حوايج يعني جداد أخبار لي ماستر كلاس اللي تيكون. الحمد لله أنا كنت كنقول أنه يمكن المسلسل عنده فرصة أنه ينجح، حيت يعني سي سوجي اللي كيقيس الناس السيدات سورتو بزاف، والحمد لله كيف ما قلتي القصاده زوين، ومازال كاين دي زيبيزود اخرين اللي جايين اللي مازال ما شافوهمش الناس، اللي غتكون فيهم احداث عاوتاني اكثر من داكشي اللي شافوا. سعيده بهذا الفيستيفال سورتو كو صافي لونتون ديال صافي واحد 2 سنين دابا باش ما كانش الفيستيفال، دونك لا ريبريز فريمون فرحنا بزاف بها، هي هذه مناسبه زوينه كنجمع مع الحباب ديالنا.